السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم قناة الصحة والمطبخ. النهاردة معانا فيديو جديد عن علاج الكحة والسعال للحامل في الشهر الثامن، والأسباب وطرق العلاج والأضرار المحتملة. يمثل الحمل رحلة حساسة مليئة بالتغيرات الجسدية والنفسية، وتزداد هذه التحديات مع دخول الثلث الأخير من الحمل، وخاصة في الشهر الثامن، حيث يزداد ضغط الرحم على الأعضاء الداخلية وتتأثر مناعة الحامل بشكل ملحوظ. في هذا السياق تعتبر الكحة أو السعال أحد الأعراض الشائعة والمزعجة التي قد تصيب الحامل، وتثير القلق حول تأثيرها على الأم والجنين. في هذا الفيديو بإذن الله سنتناول ما يلي: أسباب الكحة والسعال عند الحامل في الشهر الثامن، وطرق العلاج الآمنة والفعالة، ومتى يجب القلق، وما هي أضرار الكحة على الحامل والجنين، ونصائح للوقاية وتعزيز المناعة خلال الحمل. أولاً، لماذا تحدث الكحة للحامل في الشهر الثامن؟ تعد الكحة أو السعال رد فعل طبيعي للجسم لطرد المخاط والمهيجات من الجهاز التنفسي، وقد تصاب به الحامل لأسباب عديدة تتعلق بالحمل نفسه أو بعوامل خارجية. وفي الشهر الثامن تحديداً تزداد احتمالية الإصابة لعدة أسباب، ومنها: 1. ضعف المناعة أثناء الحمل. أثناء الحمل يتغير الجهاز المناعي ليمنع الجسم من رفض الجنين، هذا يجعل المرأة أكثر عرضة للإصابة بالتهاب في الجهاز التنفسي. 2. زيادة حجم الرحم. ضغط الرحم على الحجاب الحاجز قد يؤدي إلى ضيق في التنفس، هذا قد يسبب سعالا جافا أو كحة جافة مزمنة أو صعوبة في التنفس. 3. الارتجاع المعدي المريئي، هو شائع جدا في الثلث الثالث من الحمل، ويحدث بسبب ضغط الرحم على المعدة مما يدفع الحمض للأعلى ويسبب كحة ليلية مزمنة. 4. التغيرات الهرمونية، تؤثر هرمونات الحمل على الغشاء المخاطي للجهاز التنفسي، تسبب احتقان الأنف والتهاب الحلق والسعال أو الكحة. 5. العدوى الفيروسية أو البكتيرية، مثل نزلات البرد، الأنفلونزا أو التهاب الشعب الهوائية، قد تكون مصحوبة بسعال رطب مصاحب للبلغم أو سعال جاف أو كحة جافة. ثانيا، أنواع الكحة عند الحامل في الشهر الثامن. أولا، كحة جافة، خصائصها تكون بدون بلغم ومؤلمة وتزداد ليلا. أما الأسباب المحتملة فقد يكون ارتجاع معدي أو تحسس أو فيروس. ثانيا، كحة مع بلغم، خصائصها تكون مصحوبة بمخاط أو إفرازات. أما الأسباب فقد تكون التهاب في الشعب الهوائية أو عدوى تنفسية. ثالثا، كحة مزمنة، خصائصها تستمر لأكثر من أسبوعين، قد يكون السبب فيها تحسس مزمن أو ارتجاع مزمن. رابعا، كحة مصحوبة بأعراض مثل ارتفاع الحرارة أو ألم في الصدر أو ضيق في التنفس، أسبابها قد تكون عدوى بكتيرية أو فيروسية تحتاج علاج. ثالثا، هل الكحة في الشهر الثامن خطيرة على الجنين أو الحامل؟ في معظم الحالات الكحة ليست خطيرة، ولكن قد تسبب بعض المضاعفات مثل ألم في البطن أو أسفل الظهر نتيجة لانقباض العضلات أثناء الكحة، انقباضات مبكرة إذا كانت الكحة شديدة ومستقرة، تسرب البول بسبب الضغط على المثانة، اضطرابات النوم والتعب الجسدي. في حالات نادرة جدا قد تؤدي الكحة العنيفة إلى تمزق الأغشية أو الولادة المبكرة. أما تأثير الكحة على الجنين، فالكحة الخفيفة أو المتوسطة لا تؤثر في العادة على الجنين، وإذا ترافقت مع ارتفاع في الحرارة أو ضيق في التنفس أو قلة الأكسجين فقد يتأثر الجنين مؤقتا بنقص التروية. رابعا،
علاج الكحة للحامل في الشهر الثامن آمن وفعال بإذن الله. أولا، العلاجات المنزلية الطبيعية. 1. العسل والليمون. العسل مضاد طبيعي للبكتيريا ويهدئ الحلق. يمكن خلط ملعقة عسل مع ماء دافئ وقطرات ليمون وشربها 2 ل3 مرات يوميا. 2. الزنجبيل مفيد في حالات السعال الجاف والبرد. يمكن غليه مع ماء وتحليته بعسل أو مضغ شرائح زنجبيل طازج. 3. شوربة الدجاج أو الأعشاب تساعد على ترطيب الجهاز التنفسي وتعمل كمضاد التهاب خفيف وتحسن الدورة الدموية. 4. الغرغرة بالماء والملح تقلل من التهابات الحلق والكحة الناتجة عنها. 5. البخار والاستنشاق. استنشاق بخار الماء الساخن يساعد على تخفيف احتقان الأنف وتحسين التنفس. ثانيا، بعض الأدوية المسموح بها للحامل، ولكن بالطبع لا ينبغي ولا يجب تحت أي ظرف أن يتم أخذ هذه الأدوية أو أدوية أخرى بدون استشارة الطبيبة أثناء الحمل. أولا، الباراسيتامول، واستخدامه هو خافض حرارة ومسكن، وآمن خلال الحمل بإذن الله إذا تم أخذه بجرعات مناسبة وتحت إشراف طبي. ثانيا، أقراص استحلاب آمنة، استخدامها تهدئة الحلق مثل أقراص العسل أو الأعشاب. ثالثا، بعض أدوية الكحة النباتية، وهي عبارة عن مستخلصات طبيعية لا تحتوي على الكحول، ويجب التأكد من خلو هذه الأدوية من الكحول، وأيضا أن تكون مستخلصات طبيعية، ويجب بالطبع استشارة الطبيب أولا. رابعا، مضادات الحموضة، واستخدامها لعلاج الارتجاع، وإن شاء الله قد تقلل الكحة الناتجة عن الحموضة. خامسا، بخاخات أنفية ملحية، واستخدامها في حالة احتقان الأنف، وبإذن الله هي آمنة ومفيدة لتسهيل التنفس. وبالطبع ممنوع استخدام أدوية السعال الكيميائية أو أدوية الكحة الكيميائية الشائعة دون استشارة الطبيبة. خامسا، متى يجب زيارة الطبيبة فورا؟ ينصح للحامل في الشهر الثامن بمراجعة الطبيبة إذا ظهرت الأعراض التالية: ارتفاع الحرارة لأكثر من 38.5 درجة مئوية، ضيق شديد في التنفس، أو كحة مصحوبة بالدم، أو كحة شديدة مستمرة لأكثر من 10 أيام، أو قلة في حركة الجنين، أو علامات عدوى في الجهاز التنفسي السفلي مثل ألم الصدر، أو بلغم أخضر أو أصفر غزير، أو أعراض الجفاف مثل الدوخة أو قلة التبول. سادسا، نصائح للوقاية من الكحة خلال الحمل. 1. تقوية المناعة بتناول الغذاء الصحي الغني بالفيتامينات وخاصة فيتامين سي والزنك. 2. تجنب الأماكن المزدحمة لتقليل التعرض للفيروسات. 3. غسل اليدين باستمرار وتجنب لمس الوجه. 4. التهوية الجيدة للمنزل وتجنب التدخين السلبي. 5. شرب كميات كافية من الماء. 6. الابتعاد عن مسببات التحسس مثل الغبار أو العطور القوية. 7. الفرق بين الكحة العادية وكورونا أو الإنفلونزا في الحمل. أولا، الكحة العادية غالبا تكون جافة أو خفيفة، أما الأعراض المصاحبة فتكون خفيفة مثل احتقان الأنف، وشدة الكحة تكون متقطعة، أما تأثيرها على التنفس فيكون خفيف. ثانيا، الكحة التي تكون بسبب الكورونا أو الإنفلونزا تكون كحة جافة شديدة ومستمرة، وقد تصاحبها أعراض مثل الحرارة والتعب الشديد وفقدان حاسة الشم، أما شدتها فتكون متواصلة ومتعبة جدا، وتأثيرها على التنفس ضيق تنفس ملحوظ.
إذا شكت الحامل في إصابة بفيروس مثل الكورونا أو الأنفلونزا، يجب عليها الرجوع فورا للطبيبة، وذلك لإجراء الفحوصات اللازمة. وفي ختام الفيديو، الكحة عند الحامل في الشهر الثامن ليست أمرا نادرا، وغالبا ما تكون غير خطيرة إذا تم التعامل معها بشكل سليم، ولكن يجب ألا يتم إهمال أي عرض تنفسي في هذا الوقت الحساس من الحمل. ويفضل دائما استشارة الطبيبة لتحديد السبب الدقيق واختيار العلاج الآمن. يمكن التحكم في الكحة عن طريق العلاجات المنزلية البسيطة بإذن الله، والالتزام بوسائل الوقاية والمتابعة الطبية في الوقت المناسب، حفاظا على صحة الأم وسلامة الجنين. في نهاية الفيديو ننوه أن المعلومات المذكورة في هذا الفيديو لا تغني أبدا عن زيارة الطبيبة. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعمونا بلايك وكومنت، وتشاركوا الفيديو مع أصدقائكم، وتشتركوا معنا في القناة، وتنتظروا مننا كل جديد في قناتكم، قناة الصحة والمطبخ.